السلام عليكم خوتي. اولا هذا الشاب هذا واسمه مجليده سفيان. هذا الشاب حكى معايا في الخاص، بعث لي تصاور ابهرني باتم معنى الكلمة. هذا الشاب حب يهجر البلاد، ولكن قلت له يا ودي انت واش عندك حرفه في يدك؟ وراني واش يخدم. قلت له يا ودي ريح في الجزائر، باذن الله راح ندير لك اشهار في تيك توك تاعي، وراح يبارطاجيو la vidéo تاعك، ونحط ال numéro téléphone تاعك، وراح يعيطوا لك من 58 ولاية. تخدم على روحك وباذن الله غير تنجح وتدير الدار وتتزوج وتعيش في البلاد. خوتي هذا la vidéo نتمنى يتفرجوه كاع الجزائريين وتبارطاجيوه، parce que هذا السيد فنان والله ما يستاهل انه يركب في البحر ويريسكي بحياته. ممكن ينجح ممكن ما ينجحش، وهو عنده حرفه تمتع الجزائريين خاصة. يعني نخليكم تشوفوا وحدكم. ليك هذا الفواره هو اللي خدمها كاين واحد الاسمنت خاص يخدمها بها. يعني هو فهمني، ولكن اللي يعرفوا ال métier هذا راهم يفهموا بانه هذا السيد صح فنان بأتم معنى الكلمة. هنايا كان يخدم في مشروع، تشوف هذه كيفاش خدمها، والله غير فنان، والله غير فنان. هذه طاولة تحسها بأنه طاولة مخدومة بالخشب وهي مخدومة بال ciment، ولكن شوف الفن، شوف دروج يقدر يخدم لك كوخ انت تشوفه مبني بالخشب وهو مبني بال ciment، بصح فنان. تقدر دير عين تاع هذه انا بانت لي باللي كاش واحد يحب يدير السبيل تاع الماء ويخدمها بهذا ال dessin هذا. شوفوا الله يبارك كيفاش خدمها. حتى في دارك تقدر تعيط له يخدم لك ليك، ما شاء الله يا ما شاء الله. تقدر تخدم يعني فواره ولا نافورة ولا مكان للوضوء ولا في دارك ولا في ال jardin ال bac تاع دارك ولا في الحوش ولا ليك. هذه شغل بير، هذه normalement رئيس دائرة ولا يعيط له يخدم له وحده في centre-ville هكذا، خاصة الاماكن الفلاحية كيما واد سوف ومنا شابه، والله غير dessin شباب الله يبارك. خوتي هاد الشاب هذا قلت عباك باللي راهو رايح يفتح compte في تيك توك، اول مرة يفتح compte في تيك توك. قلت له صور الاعمال نتاعك وحطهم في تيك توك وراح نحط لكم ال numéro تاعو. خوتي دعموه الله يستركم، دعموه فرحوه، يعني خليه ينجح في بلادو، يعني طردقوا له ال compte نتاعو يولي يعني يخلص من التيك توك، يولي يعيطوا له الناس، يخدم، يدير مشروع، يدير حتى مقاوله، يخدم شباب، يخدم معاه شباب ويعلمهم هذه الحرفة الشابة، هذه الحرفة اللي تعطي بهاء ومنظر جميل للبلاد. خوتي الدعم وال partage لهذا السيد هذا، لهذا السيد ماشي ليا انايا، هذا السيد لوجه الله. ديروا له متابعه للحساب تاعو، درك نحط لكم الحساب تاعو ونحط لكم رقم التليفون تاعو اللي حب يدير منظر جميل لل restaurant تاعو، l'hôtel، دارو، مسجد، اي حاجة، عيطوا له وتهلاو وربي يحفظكم ان شاء الله. وان شاء الله يا ربي ينجح هذا الشاب، والله غير امنيتي انه ينجح ونكون يعني نفرح انا لو كان ينجح، زعما شغل قدمت حاجة يعني.